يبدي حنا شنو اكو اعمال جديدة علاقات بالغزو هالايام ان شاء الله؟ ان شاء الله عن قريب ترقبوا مسرحية جديدة باشراف حسين الخياط. نعم، زين بطوله من؟ بطوله كاظم مدلل وباسم البغدادي. صيف ابو الهيل وياهم؟ صيف ابو الهيل وحبوري والبنان وما تشتهي الانفس بالبصر. والفادي وسجاد حاوي والنوس وبعد البنات والبنات. زين هاي القاعة كم نفر تشيل؟ تشيل 300 نفر صار. سامع 3 ملايين. جدي حنش وعادل امام ودينا له برقية. الله. جاكي شان ودينا لهم برقية سوف يحضر. وما تشتهي الانفس، وان شاء الله العائلة البصريه تستانس على قولة الكويتيين وترتاح نفسيا. مع تحيات امانه حسين الخياط.